اليوم تحتفل جامعة اليمامة باليوم الوطني للمملكة العربية السعودية 91، ما بين أبنائنا وبناتنا طلاب الجامعة هم فخر الجامعة وفخر الوطن بإذن الله. البراند حقي براند اورجانيكس بيوتي، هو اورجانيك اند كرولتي فري سكين كير برودكتس. حابه اشكر جامعه اليمامه على دعمها لمشاريعنا. عندي براند تي شيرتس هوديز، هذه بعض القطع ليميتد اديشن نزلناها في الجامعه. شارك الان مشروعين، المشروع الاول اجورا مشروع عطور، والمشروع الثاني ثينكس. حابه اوجه رساله شكر الى الجامعه على اتاحه الفرصه لنا ودعمنا الدائم والمستمر. مشاركة اليوم في معرض اليوم الوطني في جامعة اليمامة في براند بي 20 بيرفيوم، حابة أشكر إدارة الجامعة منسوبيها على إقامة مثل هذا المعرض وتحت الفرصة لنا. بوثنا رسم اللوح والتطريز اللوح، وأحب أشكر الجامعة اللي أعطتنا الفرصة أن نشارك ونوري الناس أغراضنا. إحنا اليوم براند رابدة شاركين اليمامة في اليوم الوطني، نشكر جامعة اليمامة على هذا الإيفنت الممتاز. إحنا شاركنا في براند ملابس متخصص بالستريت وير والكاجوال وير، وأشكر الجامعة اللي تحت الفرصة بالمشاركة. أشكر جامعة اليمامة على هذه الفعالية ومشاركين براند هنوفر للعطور. وجايب اليوم كوهي مختصين بمشروب الكولد برو، وصراحة أشكر جامعة اليمامة على إتاحة الفرصة أني أشارك في إيفنت يوم الوطن. I want to thank the Imam University for this amazing opportunity. البزنس حقي all quality product, no sugar added, ولا ما فيها طحين، كلها oats and protein and of course the granola. Again, thank you the Imam for this amazing opportunity. نحتفل اليوم بجامعة اليمامة بمناسبة اليوم الوطني، ونسأل الله أن نكون جميعاً مساهمين في هذه التنمية تحت ظل حكومتنا الرشيدة. اليوم احتفلنا بإذن الوطني 91، هي لنا دار في جامعة اليمامة، أطلقناه من مبنى طويق، شارك فيه طلاب بأنشطتهم التجارية، وكل عام وأنتم بخير. أبارك لوطننا الغالي عن مرور 91 عام من الهمة والعطاء. كل عام والسعودية بخير. كل عام ومملكتنا بألف خير وفي تقدم وتطور وازدهار. نهني أبناء المملكة الغاليين باليوم الوطني المجيد، ونسأل الله أن يديم التوفيق لولاة أمرنا. وكل عام الوطن لنا دار. كل عام السعودية بألف خير، كل عام وهي لنا دار. وعامرة دارنا بقيادتنا. كل عام وطن الغالي بألف خير، والله يديم علينا الأمن والأمان. ببارك الشعب السعودي على مرور 91 عام. اليوم الوطني 91 مناسبة عظيمة جدا لتجديد العهد على العطاء والبذل. كل عام وأنتم بخير. 91 عام من الأمل اللي نفخر فيه. 91 سنة من العطاء، وأدام الله علينا الأمل والأمان.